On est une relation كني غير في الفيلم كي ديو تقشيش une relation c'est pas une relation amoureuse تقشيش تبجطوح دونك لا شغل relation كني d'affection غير في الفيلم كي ديو تقشيش خاطر تقشيشني تاع يماس تخدم كلافيو سي اون اوتيس دو لير دونك تنجم معاها بزاف الرخام. Donc ça comme une compensation, une sorte de compensation نتي تزرع الشيخ نينس اي بي تحرش كليكو ليتو تقشيشني شغل خدمت داني الرياليزاتور هذي فيليب فالاردو باش بور روبروشينا باش استني وين الا يوم قشيشه كني كلا كلاس زعما سباينس فيها كيف تخنق قشيشتني شخصني ماليس. دونك كيكو بار في اللاكا كني تقشيشتني شغل مزقن بيان. شو دابا pour parler de sa femme. Donc après je vais une audience le tribunal باش ندي مسلي باش نتفك الكواغ نوض تكنا الكواغ دونك هضرت في الطوطيس هضرت في لا ريكونسيلياسيون ناسيونال وقتني يحكى داك يثمر كومون سا سي باسي باش دياوي لازيل بوليتيك. Et puis مسلي داك داني في لي رونكونطر نعطي مليلي نتسند دي مولان قراش شغل مولان قراش ساعة كني هز على مقران داكي دونك نهتي دي تامبوزين ستادير الناس كتيني خاطر نتاني يعرض ما كنا هذي سكشمي مانيس تقسيطني لموت مطوثني كنا انا كني مانيس دونك اما كني بغا تيفرو الور مولاني قراش نعجب على الحال دونك ناس سان داكني يخمد الرياليزاتور كلاسان ون مولان قشيشني قال انا كان زعما السبا نغي مانيس شختني ناس كتيني توسد كانت صار دوسيتا تربيت فوالا. فوالا اي بي يسبق دابري شغل خدمة غاتشخصني مانيس خاطر شخصني شغل ناس يقشيشني شغل اماكن تسودنا قشيشني مي شغل مي فاسون ماتيرنال اي بي قشيشني يشتكى في اللاس مولا قشيشني يشتكى في اللاس كيك شوز كوم سا جو بونس. شو دون 4 5 لا دانيو كلاسنا ندير لا بسيكولوجني خميس يهضر يدوس ناس مسلاينا كني ناس يعني شغل هضر في الخدمه ناس لا بسيكولوجني نتا ناس نعني اسكو الجزائر اسكو تمسلين فاش تاكي الجزائر الناس نكوني خاطي شغل تمسليرها انتي دراكا تقدروا اختارك من لي زيفينمون لي زاني 90 ولا شك الهضره اون جينيرال لي زيكول غريغارانا فوالا. باش لاني بي لي نقشيشكني دوريجين شيليان داخل الفيلم ني ستادير يهضر داكني يبغى الرياليزاتور نديس في قدامني شغل لو تروما انترجينيراسيونال بالك باسكو خاطر نتاني على فان في الزهراكي البيرسوناج ينسني وراشني اسكو تدرم خاطر يبغى تيفرو كلاس لا كلاس ني اسكو تدرم ديجا الفينومين ديال السويسيد لي فامين وين هضرت يوم نقشيشكني دوريجين شيليان ستادير مولانيس شيلي نيسكني بلي جديس نغي مانيس ناي صوتي دي فوق الطاق نغي مانيس الوقت لا ديكتاتور بينوشي دونك كيكو بار رياليزاتور يبغى
le balak, le trauma intergénérationnel, balak, et puis c'est-à-dire la mémoire collective les familles par rapport au phénomène du suicide, puis va amener le phénomène il y avait comme une intertextualité Chili, le Zaïre, etc. Les événements nous voilà, c'est tout. Voilà, le film Douagui. ما تبغى ما تفرج ما ساعة تتفرج صحيح